السلام عليكم. النهاردة هعرفك ازاي تعملي الفيش الصعيدي وهعرفك كل أسراره وهنعمله بمقادير مظبوطة 100%. وأعرفك ازاي يطلع معاكي هش وخفيف، وإذا كنتي أول مرة تعملي الفيش اعمليه بالطريقة دي هتظبط معاكي من أول مرة. يلا نبدأ بالخميرة الأولى. كل المقادير هتلاقوها موجودة في صندوق الوصف وبالكميات. هاحتاج كوبايتين حليب. الحليب يكون كامل الدسم، يا ريت تجيبيه من المزرعة أو من الفلاحين. وهاحتاج 4 معالق سمسم محمص أو عادي مش هتفرق. لكل كوباية حليب معلقتين سمسم. المقادير دي هتعمل عجين لحد 3 كيلو دقيق. هاضيف السمسم في برطمان إزاز علشان يستحمل الحليب المغلي، وعلشان أعرف أشوف الخميرة من برّه من غير ما أفتح البرطمان. والبرطمان يكون ناشف ما يكونش فيه ولا نقطة مَيّة. وباغلي كوبايتين الحليب وباضيفهم على السمسم. وباحط كيس بلاستيك علشان يحكم قفلة البرطمان وما يدخلش أي هوا. وبقفل البرطمان بسرعة علشان كمية البخار دي يحتفظ بيها جوه البرطمان. وبلف البرطمان بفوطة قطن وأحطه في مكان دافي، جوه بطانية أو في الدولاب أو وسط الهدوم. وده شكل الخميرة، في الشتا بتقعد يوم كامل وفي الصيف بتقعد أقل من يوم. لحد ما توصل للشكل ده بصي عليها من بره البرطمان، ولما تلاقي الحليب فصل وعمل كده زي الجبنة الخميرة نجحت. نيجي للخميرة التانية. معايا ربع كيلو دقيق وكوباية حليب دافية أو مية دافية. ممكن ما تستخدميش كل كمية المية أو الحليب. بضيف الدقيق في الحلة وأضيف الخميرة اللي عملناها، وابعدي نفسِك وأنتِ بتفتحي على الخميرة علشان الريحة بتكون مزعجة شوية أو شويتين يعني. وما تقلقيش هي كده ناجحة، الريحة دي هتروح بسرعة. وباضيف المَيّة الدافية أو الحليب الدافي. أنا عايزة الخميرة دي تبقى عاملة زي عجينة الزلابية أو العوامة، تكون سايلة شوية. وباعجنها بسرعة وبإيدي وأفك أي تكتلات. وبس. باغطيها كويس ببلاستيك راب أو كيس تخزين. وأغطي الحلة كويس وألفها بقماش وأحطها في مكان دافي. وأسيبها لحد ما حجمها يتضاعف مش أكتر من ساعة. ممكن تسخّني الفرن وتسيبيها جواه. معايا معلقة كبيرة محلب، وباضيف عليها معلقتين 3 سكر وباضربهم مع بعض في محضرة الطعام لحد ما ينعم خالص. هاحتاج طبق للعجن. هاضيف كوبايتين حليب دافيين. وأضيف السمنة، معايا كوباية سمنة سايحة باضيف نص مقدار السمنة. وباضيف معلقة كبيرة كركم وكوبايتين سكر و2 ظرف فانيليا. وهاضيف المحلب اللي إحنا طحناه. وهاضيف رشة ملح صغيرة. وهاقلب كل الخليط ده مع بعض كويس وأدوب السكر على قد ما أقدر. أهم حاجة إن المكونات دي تكون دافية علشان الخميرة تتفاعل. باضيف الخميرة بعد ما حجمها اتضاعف. وباقلب كل الخليط ده مع بعض كويس. وباقلب بإيدي علشان أضمن إن كل حاجة اتقلبت كويس. وباضيف ظرف بيكنج باودر. وهاحتاج كيلو دقيق. وباعجن. وبس ما باضيفش كمية الدقيق كلها مرة واحدة علشان بتفرق من أنواع الدقيق وبتختلف. وخدي وقتك في العجن. باضيف نص كمية السمنة اللي اتبقت. وبالم العجينة. عايزة أقول لكم العجينة عاملة زي القطن طرية خالص، بسم الله ما شاء الله. وباضيف آخر شوية سمنة. وأغطي العجينة وأسيبها في مكان دافي لحد ما حجمها يتضاعف. ودي العجينة بعد ما خمرت. ما بافرّغش الهوا من العجينة علشان تخمر معايا تاني، باخد من جنب العجينة باقطّع كده
ما باقطعهاش من النُص وباصبّعها زي الكفتة صوابع عشان حجمها متوسط عشان لسه هتخمر وحجمها هيتضاعف، وبارصهم جنب بعض في الصواني، ودي كمية الفايش بدأت تخمر باسيبها تكمّل خُمرها، وده شكل الفايش لمّا خِمر بادخّلهم فرن متسخّن على درجة حرارة 160 في الرف اللي تحت، بتاخد حوالي من 15 ل20 دقيقة، خلّي عينِك عليها، باسويها زي الكيكة. ودي الخبزة الأولى بتكون طرية زي الكيكة باسيبها تبرد وبعدين بافُكّها بإيدي كده وبارصهم على الجنب وأدخّلها فرن تتحمّص على نار هادية خالص، وده كان شكلها لمّا خرجت من الفرن وبس، باسيبها تبرد وكده خلّصنا الفايش، ريحتهم تحفة، ودي كمية الفايش اللي إحنا عملناها، أنضف 100 مرّة من اللي هتشتريه من برّه، على الأقل عملتيه بإيدِك، وبالهنا والشفا لكل اللي هيجرّبه، وإذا كنتم أول مرّة تشوفوا فيديوهاتي باتمنى لايك وشير واشتراك في القناة، أشوفكم على خير إن شاء الله قريب، وباي باي.